Chers élèves, bonjour à tous, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous et de communiquer avec vous. Moi, Monsieur Mohamed Abdel Fattah. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم. سعيد جدا بالتواصل معكم. Concentrez avec moi, ركزوا معايا. Aujourd'hui, on va prendre une nouvelle règle grammaticale très simple et très facile. النهارده إن شاء الله هناخد درس في grammaire. Leçon très simple et très facile. Mais concentrez avec moi بس رجاء تركزوا معايا كويس في هذا الدرس. Alors la leçon du jour c'est le passé composé. C'est le passé composé. Le passé composé. Le passé composé كلمة passé معناها حبايبي زمن الباست، زمن الماضي. احنا لحد دلوقتي عشان سنكم لسه صغير اخدنا لو بريزنت الحاجه اللي بعملها في الحال. في حاجه اسمها لو باسي اللي هو الباست. بقى هعرف النهارده ازاي يا حبايبي اعمل الفيرب في الباست، اعمل فيرب في الباست. فكلمه باسي يعني الماضي، حاجه حصلت وخلاص خلصت. انا اكلت، انا لعبت، انا ذهبت، انا سافرت، انا شربت. طب كلمة كومبوزي، يعني كلمة كومبوزي يا ولاد معناه ان الحاجة الواحدة، ان الفيرب الواحد اما اجي اعمله في الباسي هيبقى حاجتين اتنين، مركب من ايه؟ يعني الفيرب ما بيجيش لوحده، بستخدم معاه فيرب افواغ او فيرب اتر زي ما هنشوف في الامثلة اللي جاية. زي نشوف كده بروميير اكزومبل، اول مثال. Je mange au restaurant. Je mange au restaurant. أنا باكل في مطعم. أنا أكل في مطعم. هنا الجملة في البريزون، في البريزنت، verb manger، verb er. طيب لو أنا عاوزها في الباسي كومبوزي أو في الباست، طبعا بالعربي بمعناها أنا أكلت I ate أو أنا أكلت j'ai mangé. طب لاحظتوا ايه كده؟ احنا لسه ما شرحناش حاجه، احنا بس اشرحوا. بصوا كده ركزوا، هلاقي ان فيرب مونجي جه قبل منه الاي ده فيرب ايه؟ برافو فيرب افواغ. والاو اغ شلت الاغ وحطيت على الاو اكسون تيجو. المثال التاني بيقول لي tu regardes la télévision. أنت تشاهد التلفاز. طبعا فيرب regarder يعني watch، يشاهد. طبعا عاوز الفيرب ده في الباسي كومبوزي عشان يبقى معناه شاهدت التلفاز. قال لي tu as regardé la télé. أنت شاهدت التلفاز. شايفيني ملاحظين ايه؟ ملاحظين ان جه قبل فيرب regarder فيرب افواغ بقى اس، ou regarder حطيت على ال E accent aigu. L'autre exemple, il étudie ses leçons. هو يذاكر دروسه. هو يذاكر ses leçons دروسه. طب في الباست الجملة بتبقى ايه بقى في الباسي كومبوزي؟ il a étudié ses leçons. هو ذاكر دروسه. انتوا دلوقتي ايه اللي شايفينه؟ الفيرب اللي هو بالاحمر ده شايفين ايه بقى؟ كلمه باللون الاحمر جه قبل منها فيرب افواغ. اذا استفاد ايه من الكلام ده؟ استفاد القاعده اللي جايه دي، ان لو باسي كومبوزي بيتكون من ايه يا اولاد؟ فيرب افواغ. يعني هو مديني فيرب، جايب لي فيرب او ار. احنا النهارده يا حبايبي احنا بنتكلم كل كلامنا عن الفيرب البروميير جروب او فيرب الاو ار. خلاص؟ طيب انا يجيب لي فيرب او ار، اي فيرب، روغاردي، مونجي، ديتستي، ايمي، جوير، اي فيرب او ار. قال لي حط قبل منه افواغ. اجيب قبل الفيرب ايه يا اولاد؟ افواغ. والاو ار شيل الار وحط على الاو اكسون تيجو. بس كده سهل صح؟ يبقى انت دلوقتي لما يجي لك فيرب في الباسي كومبوزي بعمل ايه؟ قال لي بجيب قبل الفيرب اجيب افواغ،
واشيل الاغ واحط على الاو اكسون تيجو. يبقى كلمة باسي يعني ماضي، حاجة حصلت خلاص وخلصت. وكلمة كومبوزي يعني الفيرب بيتكون من حاجتين اتنين، فيرب افوار بلس بارتيسيب باسي دو فيرب اللي هو مديهولك. طيب احنا قلنا اجيب يا مستر قبل الفيرب فيرب افوار، يبقى maintenant on doit réviser le verbe avoir. دلوقتي لازم اراجع فيرب افوار كويس جدا وبمذاكره. افوار j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. تمام. Verbe parler. Par exemple, verbe parler. Verbe parler يا أولاد يعني speak. Verbe يتحدث. طيب أنا عاوز الفيرب في الباسي كومبوزي هيبقى معنى إيه؟ تحدث أو تكلم. بصوا في الفيرب كويس، ده فيرب أو إغ. قال لي يا مستر حاد قبل الفيرب ده فيرب أفوار وبشيل الإغ وحط على الأو أكسون، هيبقى كده جي بارلي أنا تحدثت، tu as parlé أنت تكلمت، il a parlé elle a parlé هو أو هي تكلمت، nous avons parlé إحنا اتكلمنا، vous avez parlé ils ont parlé. انتوا شايفين الفيرب اللي هو بارلي دلوقتي بارلي بقى كام حاجه تحت؟ بقى حاجتين، فيرب افوار بلس لو بارتيسيب باسي، يعني فيرب افوار بلس البارتيسيب باسي يعني الفيرب الاو ار شيل منه الاغ وحط على الاو اكسون. ما فهمتش؟ نشوف لوتر اكزامبل. فيرب شونتي يغني، شونتي فيرب تو سينج يغني. عاوز اقول في الباسي كومبوزي الفيرب ده هيبقى معناه غنيت او تغنى او غنى في الماضي يعني في الباست. بكل بساطه يا حبايبي ده فيرب او اغ اجيب قبل منه افوار وشيل الاغ اللي في شونتي وحط عليها اكسون تيجو. اسم الاكسون اكسون تيجو، وهنبقى اوضحها لكم في فيديوهات تانية جايه. جي شونتي، tu as chanté، il a chanté، elle a chanté، nous avons chanté، vous avez chanté، ils ont chanté، elles ont chanté. يبقى دلوقتي فيرب chanter اللي هو بالابيض اللي فوق ده بقى كام حاجه دلوقتي؟ بقى حاجتين اتنين اهوت، بقى avoir بلس participe passé، بقى فيرب avoir زائد تحويل الفيرب اني شلت الاغ وحطيت على الاو اكسون. l'autre verbe aimer يحب. عاوز الفيرب ده في الباسي كومبوزي. انا اول ما اسمع كلمه باسي كومبوزي يجي في بالي على طول فيرب ايه؟ افوار. على طول اول ما اسمع كلمه باسي كومبوزي يجي في بالي فيرب افوار طبعا، واشيل الاغ واحط على الاو اكسون تيجو. جي ايمي احببته، جي ايمي، tu as aimé، il a aimé، elle a aimé، nous avons aimé. الاس اللي في طبعا منطق الاس زد عشان بعد منها فويل حرف الاه. nous avons aimé، vous avez aimé، vous avez aimé، ils ont aimé، elles ont aimé. يبقى انا دلوقتي جبت مع فيرب ايمي جبت فيرب افوار وشلت الاغ وحطيت يا اولاد اكسون تيجي. طيب بيقول لي بقى الي احنا خدناه في سيتيام يونيتي في يونت 7. يا مستر احنا لما خدنا الي كان معاه فيرب اتر. بص يا حبيبي المفروض ان كل الفيربات بتيجي مع افوار اكسبت كالك فيرب ما عدا بعض الفيربات هناخد منها بس عليه. يبقى انت اي فيرب يجي لك ايمي، ديتستي، ادوري، جوي، روغاردي، مونجي، بارلي، اي فيرب يجي لك حتى قبل منه افوار اكسبت فيرب عليه اجيب معاه فيرب اتر. فيبقى بالشكل ده
je suis allé je suis allé je suis allé I went أنا ذهبت. طبعا الأو الثانية اللي ما بين أقواس دي entre parenthèses الأو الثانية دي لو اللي بيتكلم féminin يعني أنا كولد أقول je suis allé البنت هتقول je suis allé بس هتزود لها كمان أو في الآخر. tu y es allé tu y es allé tu y es allé il est allé il est allé elle est allée elle est allée هي ذهبت هي ذهبت. الأو الزيادة التانية اللي في كلمة allé عشان اللي بيتكلم بنت ال. nous sommes allés nous sommes allés nous sommes allés vous êtes allés vous êtes allés vous êtes allés ils sont allés ils sont allés elles sont allées elles sont allées. يبقى هنا فيرب عليه يا اولاد انا جبت معاه فيرب اتر. يبقى بكل بساطه قبل ما ندخل على الاكزرسيز اللي جايه لو باسي كومبوزي كلمه باسي يعني بسط الماضي حاجه حصلت وخلصت وكلمه كومبوزي يعني مركب يعني الفيرب بيبقى مكون من حاجتين اما اتر او افواغ زائد او بلس بارتيسيب باسي او تغيير الفيرب. يعني ايه انت جاي لك فيرب هات معاه افواغ وشيل الاخ وحط على الاو اكسون خلصت خلاص. يبقى انت جاي لك فيرب عاوزه في الباسي كومبوزي اجيب قبل منه افواغ واشيل الاغ واحط على الاو اكسون بس اكسبت فيرب اتر ما عدا مع فيرب اتر عفوا ما عدا مع فيرب الي لان الي بياخد اتر. اقراها كمان مره بسرعه كده. الي je suis allé tu y es allé il est allé elle est allée nous sommes allés vous êtes allés ils sont allés elles sont allées. طيب في مو كلي مو كلي الكي ووردز اللي بعرفها يعني هو ممكن لو جه قال لي كونجوج لو فيرب وباسي كومبوزي يبقى كتر خيره قوي هو قايل لي اهوت اعمل الفيرب في الباسي كومبوزي. طيب هعرف منين الفيرب عاوزه في الباسي كومبوزي ولا في البريزون؟ يعني هو هيجيب له جمل متلخبطه يا ولاد بريزون على باسي كومبوزي هعرف منين؟ قال لي الكي ووردز بتاع الباسي كومبوزي او المو كلي عندي كلمه مهمه جدا اسمها ايير hier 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 يعني امبارح. مثلا hier je suis allé à l'école avec ma copine امبارح انا رحت مع صاحبتي المدرسة. hier avant-hier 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 اول امبارح avant-hier j'ai mangé avec mes amis au restaurant اول امبارح احنا اكلنا او انا اكلت مع اصحابي فين في restaurant. la semaine passée la semaine passée la semaine passée last week هنا الكي وورد مش سومان لا الكي وورد هنا كلمه باسي لاست يبقى اي كلمه فيها باسي مثلا لاني باسي لاست يير السنه اللي فاتت. طبعا لاني ديرنيير كلمه ديرنيير برضو معناها يا حبايبي last year. يبقى انا دلوقتي في المو كلي او الكي ووردز بتاع الباسي كومبوزي يعني انا هعرف منين الباسي كومبوزي ده يا مستر؟ هعرف يا اولاد الباسي كومبوزي من الكلمات دي. لو جاب لي في الجمله مثلا كلمه ايير امبارح افونتيير اول امبارح لا سومين باسي الاسبوع اللي فات لاست ويك لاني ديرنيير لاست يير السنه اللي فاتت. واحنا قلنا 100 مره ان ده مش عشان خاطر امتحان خلاص خلصت. هي الفكره حكايه لغه ازاي اعمل جمله في البسط. مثلا انا امبارح لعبت كوره مع اصحابي hier j'ai joué au foot avec mes camarades خلاص. اول امبارح انا زرت صاحبتي avant-hier j'ai visité ma copine فدي كي ووردز اعرفها جدا hier avant-hier la semaine passée l'année dernière. Des exercices variés exercices variés بعض التمارين المختلفة نخلي بالنا منها. بيقول لي في السؤال فوق mais le verbe au passé composé ماشي. tu refermais la fenêtre tu refermais la fenêtre أنت تعيد إغلاق النافذة. عايز فيرب renfermer في الباسي كومبوزي اعمل ايه بقى؟ شوفوا الحل.
اجيب معاه افواغ وانا مغمض، حط معاه افواغ تويا وشيل الاخر بتاع refermer وحط على اكسون. Tu as refermé la fenêtre. Deuxième exemple. Nous trouver un grand panier. Nous trouver نحن trouver يعني يجد grand panier سلة كبيرة. كلمة panier سلة أو باسكت. عايز verb trouver في الباسي كومبوزي بكل بساطة يا حبايبي. حات مع verb trouver avoir يبقى nous avons trouvé. شيل الار وحط اكسون تيجو على الاو. Troisième exemple. Mira frappé à la porte. Mira frappé à la porte. ميرا بتخبط على الباب. أزول خبطت بقى. كلمة verb frapper frapper يخبط. هياخد avoir يبقى ميرا ويشيل الار في frapper ويحط اكسون تيجو. ميرا a frappé à la porte. Mes parents décoraient la maison. Mes parents بابا وماما décorer يزينون يعملوا decoration للميزون للبيت. verbe décorer هجيب معاه verbe avoir يبقى mes parents ont décoré زينوا المنزل. vous rangez la salle de séjour. vous rangez ranger يعني يرتب la salle de séjour living room. طبعا ranger هجيب معاه ولاد verbe avoir واشيل الار في ranger واحط على اكسون aigu. Il commençait l'interview. Il commençait l'interview. هم يبدأوا الانترفيو اللي هي الحوار. الانترفيو اللي هو الحوار أو انترفيو. حط قبل verbe commencer à voir وشيل الإر وحط على accent aigu. Ils ont commencé l'interview. Tu aimais la nouvelle décoration. Tu aimais la nouvelle décoration. أنت تحب الديكوريشن الجديد أو نيو ديكوريشن. طبعا verb aimer أجيب معاه verb avoir. تويا وأشيل الإر وأحط على الأو أكسون تيجو. Nous jouer dans le jardin. إحنا لعبنا في الجنينة أو في الجاردن. verb jouer على طول verb avoir يبقى nous avons ويشيل الإر وأحط على الأو أكسون. Nous avons joué. On décorait la salle à manger. On décorait la salle à manger. طبعا décorer يزين أو يعمل decoration لأوضة الطعام. décorer ياخد وحط طبعا verbe avoir وحط على الأو أكسون تيجو. On a décoré la salle à manger. Elle décorait la bibliothèque. bibliothèque المكتبة. مكتبة المدرسة مكتبة الريدنج. Elles ont décoré la bibliothèque. Vous découpez ces formes. Vous découpez يقطع أو بيقص ces formes هذه الأشكال. forme الأشكال. Vous avez découpé ces formes. Il dessinait des ronds et des carrés. Il dessinait هم بيرسموا دي رون دوائر سيركل دي كاري ومربعات. verb dessiner هجيب قبل منه verb avoir واشيل الاغ واحط على الاو اكسون تيجي. nous fabriquer des décorations. nous fabriquer احنا بنصنع او بنجهز يبقى decorations. يبقى nous avons fabriqué des décorations. Tu cassais le vase. Tu cassais le vase. انت كسرت او بيكسر le vase الفازة. طبعا tu as cassé le vase. Nous louer une très belle maison. nous louer احنا louer يؤجر louer بيت جميل جدا. يبقى nous avons loué une très belle maison. بكده الدرس خلص. الدرس مفيش فيه اي مشكلة. سهل جدا ورائع جدا. درس حبايبي انا بستخدمه في حياتي العامة. عايز اقول جملة في الماضي. كلمة الدرس اسمه باسي كومبوزي يعني ماضي. كلمة باست باسي وكلمة كومبوزي يعني الفيرب فيه مكون من حاجتين اتنين avoir او être بلس باختسيب باسي او الفيرب ما بيتغير. بكل بساطة انا سهلتها عليكم.
اول ما تلاقي فيرب، طب احنا بندرس الفيرب الاو ار، اول ما تلاقي فيرب الاو ار هات قبل منه افواغ، هات قبل منه افواغ ويشيل الار اللي في الفيرب وحط على الاو اكسون تيجو. ما عدا مع فيرب الي بياخد فيرب اتر، راجعوه تاني في الفيديو. في كيوردز للزمن ده اعرفها، ايير امبارح، افونت ايير اول امبارح، لاني باسي، لا سومين ديرنيير، وهكذا. اهتموا كويس وذاكروا، يعني مش تذاكروا انت خلاص داخل الامتحان، لا يعني راجع ده تاني مره واقرا الامثله وحل عليه في البوكلت. واوغوفوار على فا بروشين، ونتقابل طبعا في فيديوهات تانية. اوغوفوار.